السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت نشارك معكم هذا القفطان هذا او قميص مخدوم بالكروشي، تيجي زوين. هاد الخدمة جديدة مخدوم غير بالصدفيه، الكوزه بالصدفيه، تيجي هاد الموديل زوين. ودرت ليه في الكمام هاد الضرس هذا خفيف. تتجي الخدمة فيه متقونه. كما تتشوفوا معايا. ما درت ليه لا عقيق لا والو، خليته هكا simple. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، وبسلامه عليكم.